هو فيه عتايو هي خاتم لعدك تمال دا أخوني ما جنا كاكمل أجري ورد تولتي سلام أجني هم يخي سلام وا بدولهم حنا قبل السعل قدامنا بخدمات لي ديالتني أتيو تاقوين خي لبام ديت أنا خي هم ذا بدوخو راح إدي عد حواتي أي حدا خلتا جن ذل لا بلا خامس أي دمر بلا ورفيت مقابل خامس ما شو خاسدو هم تقبرني تسدلي ده هو ده حارسة لله خلاي أي خلاي لله ما شو خايفون تانو وعد حوقا الخمسة فاستهدأ أخوني ديالتني يا دخي لوت قبلني برو خاتم ما حد سكوت حيذا الخاتم ما شو خالب بكيف لا دا أخوني حدا خلق على بحوقت أنا حما تاتنو أكاتنا جاجر حذا دموت أخوان عتايه الزبلنا الأرخات لبلا مدنا أرخاتهم هم علاتهم ما يوقو هم حدراتهم ما يوقو إيش خادي ولق أرديه ناتي نجر ناتي نجر هم قن خاتم تعينها اللي هم قن خاتم دحنا دي أخاتم هم يوم عبيت عدي ويلي ناتي نجر تانولكم أرس قالي دخوني ولدالكم دا حارة موصلي أنا قدي بون سختي تابلي يا بدي حرم أدي جع تقول لخاتم اسمه عرفوا أي قدي بدولكم ما بقول يا قس درافة دا موصل دخون ما در ما البيت حامسة دا حارة ثم ساعات لقينا فقرنا حونتنا أقامت الرشوا لهن ذا الرمالنا بدروخم ما شلة تحقسة شلة لخون بالبيت سي لوت بدول خاتم المخادم تأسد حفقم لوت يا بلني هم ذا الرمالنا دخوني خرنا قاحول النوع ما تشستموي أرس قالي قدم مولادة ما قدم ثلاثة معلتي أرى قدم بولدامي بحضر بخت ولا عدوا ووا خبري حمن له ما رتب لعدخني تخوين خيدي هو دحنا يوا إلا سألوا داخوني بوتو خبري دحلمن له هلمن أحوات هذا سما هذا ما يا أبو قريب حذا مو مش مقلنا حاجة تعرمم له دما يلتني دي فين تبالنا خو قرقر رأسخي تانخ ما تعيل لخي قدام ما الرجل يعرق دما يلكوا ده حارة أرسية قرط أنا دا سواي تقال فيها خيد دما بخلانه تعينها اللي هل برها هل قرايا هل أمها هذا عرق ذا ولا قرأوا النسها هم دا أما إنديانا ونجي what is the source of the problem ده لفرنجي إسكيو شجر ما مولي بقطرة سقات أبس أرتاح قبرة فرقنا بملاد فرقنا بخرة إلا تركو حنايا حونا تحشنا بنا ما أذاخرنا يا the same is true تعيات موصلهم نجار دفع ترو دهن ديت عيسى حنا قد جبرو مالهم نو مالهم دامي ما جرمي ما دممي احنا تفطرنا يكو احنت ما ادلعنا تجبنا فطرنا نمسكن دامي بسلام وفرنا جبنا افيبنا نحضر دامي حوات من انت نسامي دامي اي خوني ارث برسنا مفالسي اي خوني كاد قد مصطل ام حغوسي اسمني ذات يغزا ملاسي ماني نجرت امساسي من يطمساسي ولي تلولو طوايزي everybody is equal in front of the law ماني خاحنا وش انا بقعد الدحلو يا بلناي كلنا حسبتي كعيني محرقات مهمنيتها الناس خلي معلتي تاي معلتي طرح عندي عماوتي ويا لا تهلنا نرنا ساتهم يومنا علمنا قنشو عين دخلنا الناس المكاجو ارى صلاينا داي صلا احنا مالتكو اهابه تهبس تجمين سنه سيسي صلاتنا مولنا سيسي قندمتاي تامتكو بغرفة عرفة أبو قرب إرما بالخا مش ما قل مردا مكيام دي آي خوني إماني وأماني ألو دخوني أنا يقلد خيه بنا أماني اسمه خلوه هلافي وقوتو شكوان يحنا ما فتار كعميتو تاخوينو سلامنتاي سلف غرولو هامي ولو مثل كاتم أو أهاوي يتفكر ولا ألمنو هلافي مدرونو هلافي اسمه كله هلافي ماني لفلافي ماني ألف هلافي ماني قذافي ماني تقذافي ماني قرافي ماني تقرافي أرى ماني أسلف ماني تسلفي ولي هم نبهنا قريلي كلنا كحنت ما هتأني دوت أنا كذا وش تعدي شكوان يا لم تمسجن خامول إلو اللي عم أدي قادم لا تخونه اسمه دقيق عربين هنا اسمه دقيق أناسن هنا اسمه دقيق جوجان هنا دي إذا ذي عقرقرت خونه قرنا حنتي مرانا حنتي حذاتنا حنتي الدوانا الحنتي
أرى فقر دا أحشنا سلقتها مأتي سنة دا أحشنا قد ما لأتي كاقول عجمرنا دنهن عبيتي استي سلا فقري سلا سلام سلا ذحونتنا نحسن كذا لما عنتي دما يبلتي أرى سقالك ذخل لا يسس ما يا تشاو أرى لا أخذكم تشاو أخونكم نحن من اللي حشي أخوني در قد أخوني المثل أنا بحط دا أخونه دا حار أنا لا هم توابلو دما تشاو لي دا حار أنا أخال أي لا أبيتام ذا ولا لقاتمكم أنا من رقيق بالنور ما أنت حنا تقول ما أنت فقرو هم ذا ولا ذورنا نقول العرق أمين استول أنا لغ مرق التارقاتهم عد علم عد تعنا يقبرنا هم ذا وما أي فلينا ولا أي ذخرو بولم فقروم سلامو كاسماي قال أي ليلة باحقوس بدستا بتعنا يا جانينا دا حر أم ذا بحن سيتفترنا دخوني أم ذي نحن نتساني وتبهلما تقولي دحتا داخون قطع عدولا